السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم وحلقة جديدة على القناة. من ساعة ما سافرت برشلونة وأنا ما سجلتش ولا حلقة هنا في الكورس دون. وما سجلتش ولا حلقة تعليمية، كان معظمها حاجات بشير معاكم شوية اكسبيرينس، حاجات أنا مريت بيها. ولكن أنا في أجازة في مصر، عندي أجازة كام أسبوع كده، فمعايا وقت ان انا ارجع تاني للكورس دون واكمله، لان انا بحب الكورس دون وعارف الناس كتير قوي بتحبه. فانا مش حابب اتوقف، ولكن غصب عني. انا المكان اللي بصور فيه للاسف صعب ان انا اكونه في برشلونه. انا عندي هنا اضاءه وعندي هنا مايك وعندي هنا ستاند وعندي هنا حاجات كتير قوي، صعب ان الحاجات دي تتعمل وانا في برشلونه هناك، فبالتالي انا ما اقدرش اصور دون. مش بس عشان الوقت ولكن عشان الامكانيات. الصوره دي عشان تطلع مش بتطلع بسهوله. anyway، النهارده راجعين معاكم ب جزء جديد من كتاب كونسبت اوف جيناتكس. غالبا ده هيبقى الشابتر الاخير او قبل الاخير. مش هنكمل يعني، هنتوقف عند الجزء ده او الجزء اللي بعده. والجزء ده بيتكلم عن شابتر رقم 13 اللي هو اسمه ذا جيناتيك كود اند ترانسكريبشن. الجزء ده من اكتر الاجزاء اللي انا بحبها في الكتاب. انا بحب الترانسكريبشن، بحب فكره الترانسكريبشن، بحب الترانسكريبتوم، بحب الار ان اي. ده شغلي. انا شغلي كله على الترانسكريبشن وعلى الترانسكريبتوم. فانا بحب جدا الشابتر دون، بحب اي حاجه ليها علاقه بالترانسكريبتوم. هنشرح الجزء ده النهارده. هناخد انترودكشن، وفي الحلقه اللي جايه هنكمل لحد ما ان شاء الله ربنا يقدرني يا رب واخلص الشابتر ده قبل ما اسافر وقبل ما ارجع تاني لبرشلونه، لاني مش هقدر اعمل ده في برشلونه. تعالوا نفتح السلايدز بتاعتنا ونتكلم عن الترانسكريبشن. احنا في الشابتر اللي فات واللي قبله كنا بنتكلم اكتر على دي ان ايه، دي ان ديسكفري، دي ان ريبليكيشن، دي ان اورجانيزيشن. ولكن من اول المره دي بقى هنبدا نخش في فاكتور جديد، نتكلم عن الار ان اي. الشابتر اللي جاي هنتكلم على البروتين، وهكذا. هيبدا ان احنا ننوع شويه. في صوره هي بتلخص الموضوع كله. احنا عندنا هنا الدي ان ايه، والدي ان ايه دون دبل ستراند، وفي الجزء الثاني هنا دي ان ايه تمبل ستراند اللي هو هيحصل له ترانسكريبشن. ماشي، يعني ايه ترانسكريبشن بس من الاول؟ يعني بننسخ الار ان ايه من الدي ان ايه. وبالتالي نقطة مهمة جدا، عشان نعمل ترانسكريبشن لازم يبقى فيه دي ان اي ستراند، وهو اللي قدامنا ده اللي في الصورة ده. الدي ان اي تمبل ستراند، وهو اللي بيحصل منه ترانسكريبشن. هنا ملحوظة مهمة قوي قبل ما نبدأ كده. الترانسكريبشن بيحصل لأحد شريطي الدي ان اي. وانا صغير كنت في سنة تانية تقريبا كنت فاكر ان الترانسكريبشن بيحصل لل دي ان اي دبل ستراند، فبالتالي لما بتعمل ترانسكريبشن انت بتعمل للاثنين، او بيبقى الاثنين عليهم الدبل ستراند عليهم نفس المعلومات. بس لا، معلومه ليك، الترانسكريبشن بيحصل على شريط واحد، والشريط المقابل لل دي ان اي تمبل ستراند عليه انفورميشنز ثانيه او انفورميشن ثانيه. وبالتالي كل شريط من شريطات دي ان ايه يحتوي على معلومات وراثيه مختلفه عن الشريط المقابل ليه. ادي الشريطين، الشريط دون عنده معلومات غير الشريط دون، عنده جينات بالبلدي كده، عنده جينات غير الشريط دون، فالشريطين مختلفين عن بعض. فعندي دي ان ايه تمبل ستراند واحد بس، بعمل عمليه الترانسكريبشن. عمليه الترانسكريبشن عباره عن ان احنا بنطلع ام ار ان ايه من الدي ان ايه. زي ما اتفقنا في الجزء الاولاني، الام ار ان ايه بيحتوي على اليو والاي والسي والجي، فبيحصل ترانسكريبشن من الدي ان ايه الى الام ار ان ايه. الام ار ان ايه ده بيبقى فيه الشفره الوراثيه اللي هو كود او الكودون. الكودون دون بيستخدم بعد كده عشان يحصل عمليه الترانسليشن وينتج بروتين جوه الخليه من عمليه الترانسكريبشن. اذا معايا شريط دي ان ايه بيحصل له ترانسكريبشن يتحول الى ار ان ايه، يحصل له ترانسليشن يتحول الى بروتين. دي ان ايه ار ان ايه بروتين، عمليه
معقده جدا جوه الخليه، ولكن سهل انك تفهمها بالشكل ده. طيب في الشابتر دون هنتكلم على مرحلتين من الجين اكسبريشن. اول مرحله how is genetic information encoded، ازاي الجينيتك انفورميشن اللي موجوده على الدي ان ايه بيحصل لها انكودنج الى الار ان اي. النقطه الثانيه ازاي المعلومات بيحصل لها ترانسفير من الدي ان ايه الى الار ان اي، وده ما يسمى بعمليه الترانسكريبشن او النسخ. عاوزين نقلل المصطلحات العربيه عشان في ناس بتشتكي ان انا بقول مصطلحات انجلش كتير انا عايز اقلل العربي مش عايز اقلل الانجليش. الهدف من الكورس اول شابتر قلت لكم عليه ان هو يسهل عليك الانجليش، بمعنى ان انا بشرح بالعربي فانت لما تفهم شرحي وتروح تقرا الكتاب اللي هو انجليش بس تفهم الكتاب. انا هدفي اصلا ان انا اخليك تقرا من الكتاب مش ان انت تتعلم مني. ارجع لاول حلقه عملتها من سنه ونص ولا حاجه، قلت انا عايز الناس تاخد شرحي اللي بالعربي يسهل عليها قراءه الكتب اللي بالانجليزي، عشان شرحي اللي بالعربي يسهل عليك الباك جراوند، فلما تروح وانت عندك باك جراوند وتقرا بالانجليزي ما يبقاش صعب عليك. طيب اول حاجه هنتكلم عنها في الحلقه دي هو ده المحتوى بتاعنا، الجنرال فيتشر كاركترايز جينيتك كود. ايه الصفات اللي بتكاركترايز او اللي بتعرف الجينيتك كود؟ ايه هي الجينيتك كود اصلا وايه الصفات بتاعتها؟ 9 صفات هو اللي هنتكلم عنهم النهارده. الصفه رقم 1 في الجينيتك كود، الجينيتك كود ارجع كده للصوره، الجينيتك كود اللي هي دي اللي هي على الار ان اي اللي هو الاي يو جي، بنسميها تريبل كود ووردز. احنا هنتكلم حوالي 6-7 حلقات على الجينيتك كود دي، هنتكلم عنها بالتفصيل الممل اللي هو انا مليت وانا بحضر اصلا يعني. فهنتكلم عن بشكل عام الفيتشرز بتاعتها، وفي الحلقات اللي جايه هنمسك كل فيتشر نشرحه لوحده. يلا اول صفه هي written in linear form. linear زي الجزيء بتاع الدي ان ايه او الار ان ايه، بتستخدم الليترز اللي هي البيزس اللي هو الاي واليو والجي والسي، مفيش تي، خد بالك النقطه دي مهمه. وبتبقى موجوده في الجزيء اللي هو الام ار ان اي موليكيول، وهي عباره عن كومبلمنتري للدي ان اي. يعني ايه كومبلمنتري للدي ان اي؟ تعالوا نشرح الحته دي، خدناها في ثانويه عامه بس يلا نشرحها مش مشكله. مثلا الدي ان اي عليه A T C G، ولنفترض انه ده الدي ان اي او ده الجين اللي احنا عايزين نعمله نسخ. ده الدي ان اي اهو، دي ان اي. خطي لسه ما اتحسنش يعني، رحت وجيت وخطي لسه ما اتحسنش. ماشي، الاي هيحصل لها ترانسكريبشن لليو، والتي هيحصل لها ترانسكريبشن للاي، والسي هيحصل لها ترانسكريبشن للجي، والجي هيحصل لها ترانسكريبشن للسي. ده هيبقى الار ان اي او الام ار ان اي. ده معنى جمله complementary nucleotide bases in DNA. واخد بالك؟ الاي اتحولت ليو لان الام ار ان اي ما فيهوش تي، هو فيه يو. التي اتحولت لاي، السي اتحولت لجي، الجي اتحولت لسي. الحاجات اللي احنا خدناها في اول شابتر يعني. طيب دي الصفه رقم 1. الصفه رقم 2، each word within an mRNA consists of 3 ribonucleotide letters. وده بيريفير لتريبل كود، بمعنى الار ان اي اهو متقسم لكلمات، كلمه الثالثه الرابعه الخامسه السادسه السابعه. كل كلمه فيهم بتحتوي على 3 رايبونيوكليوتايد. يعني اول كلمه A U G، تاني كلمه A تالت كلمه A C C، رابع كلمه C خامس كلمه G T. فور اكزامبل احنا بنقول ان الام ار ان اي ده متقسم لكلمات، كل كلمه فيهم بتحتوي على 3 حروف، 3 رايبو نيوكليوتايد. ادي اهو اول كلمه، وادي تاني كلمه، وادي تالت كلمه، وهكذا لحد ما الام ار ان اي بتاعنا يخلص.
عشان بما انهم 3 رايبو نيوكليوتايد فاحنا بنسميها تريبل كود. تريبل يعني 3. تريبل كود لان كل كلمه من الام ار ان اي بتحتوي على 3 حروف، وبالتالي تريبل كود. دي الصفه رقم 2. الصفه رقم 3 بيقول لي ال 3 رايبو نيوكليوتايد اللي احنا سميناهم تريبل كود دول، تعالوا بس نرجع للون الاحمر. ال 3 رايبو نيوكليوتايد دول احنا بنسميهم كودون. مصطلح بتاعهم كودون، اسمهم كودون. وكل 3 او كل كودون بقى، مش هو كل 3 اسمهم كودون، يبقى كل كودون له سبيسيفيك امينو اسيد. يبقى كل 3 حروف، كل كلمه، كل تريبل كود، كل كودون، كل دي مصطلحات بتريفير لنفس الحاجه، ليهم سبيسيفيك امينو اسيد، سبيسيفيك 1 امينو اسيد. يعني كل 3 ليهم 1 امينو اسيد. يعني لما نقول ال A U C ما في يعني اوكي A U G مثلا ده له امينو اسيد معين. A ده له امينو اسيد معين. ما ينفعش ال AUG يدي الامينو اسيد دون، وما ينفعش ال AUE يدي الامينو اسيد دون. لا، كل واحد فيهم له امينو اسيد معين. وده بيخلي الشفره الوراثيه لا لبس فيها، ما فيش شك فيها، يعني ما فيش لخبطه. هو AUG ده بتاع حاجه، AA ده بحاجه ثانيه، كذا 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 ده بتاع حاجه ثالثه. مفيش unambiguous، يعني مش بعرف انطق الكلمه دي قوي، بس لا لبس فيه، مفيش شك فيه، خلاص مفهومه. الاي يو جي بتاع كذا، ما ينفعش يبقى بتاع حاجه ثانيه، هو الامينو اسيد بتاعه كذا. فدي من صفات الماده الوراثيه ان هي مفيش لبس فيها، معروفه خلاص. رقم 4 الجينيتيك كود ديجنريت، ودي نقطه مهمه جدا وهنبقى نشرحها بالتفصيل في الحلقات اللي جايه. فيما معناه ديجنريت يعني معناها ايه؟ ان كل امينو اسيد يقدر ان هو يبقى له اكتر من تريبل كودون. بمعنى ليتس سي امينو اسيد زي التريبتوفان اهو، ده التريبتوفان. التريبتوفان دون عشان بما انه تريبل كودون زي كله، ممكن يبقى له اكتر من شفره وراثيه، ممكن يبقى له اكتر من تريبل كودون، ممكن يبقى له اكتر من كودون. يعني ممكن يبقى A، انا بقول اكزامبل A U G، ممكن يبقى A، ممكن يبقى C، ممكن يبقى U، مفيش T في الام ار ان اي. يبقى هو نفس الامينو اسيد ولكنه له اكتر من شفره وراثيه. نفس الامينو اسيد وله اكتر من شفره وراثيه. هل ده ممكن يحصل؟ ده بيحصل في 18 اوف 20. 18 من 20 من الامينو اسيد بيبقى لهم اكتر من شفره وراثيه، لهم اكتر من شفره. يعني تلاقي 18 من ضمن 20 امينو اسيد ليهم اكتر من شفره وراثيه. فمن ضمن القصه بتاعت الشفره الوراثيه دي ان هي ديجنريت، فيما معناه ان كل امينو اسيد ممكن يبقى له اكتر من تريبل كودون، ولكن كل تريبل كودون له امينو اسيد واحد. ودي اللي كنا بنقول عليها في الصفه رقم 3. كل تريبل كودون له امينو اسيد واحد، ولكن كل امينو اسيد ممكن يبقى له اكتر من تريبل كودون. الاثنين دول مرتبطين ببعض يا شباب. رقم 5 الكود الشفره الوراثيه. في واحده من الشفره الوراثيه اللي هي زي اي يو جي مثلا بتبقى للستارت، مالهاش امينو اسيد. مثلا هي ستارت ليها امينو اسيد. ممكن تبقى ستوب سيجنال. يعني ايه ستارت وستوب؟ يعني الموليكيول مثلا ماشي على الدي ان ايه مثلا، وراح عمل لقى اي يو جي مثلا. حلو. اي يو جي دي بتريفير ان دي بدايه الترانسكريبشن، فيبدا الترانسكريبشن من هنا. مجرد ما بيشوفها اسمه ستارت كودون. مجرد ما يشوف دي
يقول لك دي بدايه الترانسكريبشن، فتعالى بقى نعمل ترانسكريبشن. يفضل ماشي على طول الموليكيول بتاع الدي ان ايه، ماشي يعمل ترانسكريبشن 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 لحد ما يلاقي ايه؟ شفره وراثيه ثانيه، ولنفترض انها يو يو يو. اليو يو دي بتريفير ستوب، بس وقف ترانسكريبشن لحد هنا كفايه، ده اخرك. اذا الشفره الوراثيه بعضها بيبقى ستارت كودون، هو واحد بس ستارت كودون، وبعضها بيبقى ستوب كودون، هو اللي بيبدا، هو اللي بينهي الترانسكريبشن. في واحد ستارت كودون وفي 3 ستوب كودون او ستوب سيجنال. دول بيحصل له بيعملوا انيشيشن، بيبدا الترانسكريبشن، او ترمينيشن بينهي الترانسليشن او الترانسكريبشن. طيب رقم 6 خلاص قربنا نخلص. بيقول لك نو انترنال بانكتويشن. يعني ايه نو انترنال بانكتويشن؟ يعني من شويه احنا قلنا ايه؟ ده الام ار ان ايه ده عامل زي مجموعه من الكلمات اهو، الكلمه الاولى، الكلمه الثانيه، الكلمه الثالثه. هو في الواقع نفترض مثلا اي يو جي اهي، اي سي سي سي، جي جي جي، اي جي سي مثلا. انا فاصل هنا ما بينهم، انا فاصل ما بينهم بالبتاع الاحمر اللي انا عامله ده، بالفاصل ده. بس في الواقع هو مفيش فصل، الواقع مفيش اي فصل ما بينهم، الواقع هم عاملين كده A U G A A A C C C G G G وهكذا. مفيش اي بانكتويشن، مفيش سبيس، مفيش سبيس، مفيش بانكتويشن، مفيش فاصله، مفيش نقطه، مفيش اي حاجه، هم كلهم ورا بعض، مفيش اي نوع من انواع البانكتويشن ما بينهم. كل الشفرات الوراثيه ماشيين ورا بعضهم كده بتسلسل. تمام؟ وانس انه الام ار ان ايه حصل له انيشيشن وبدات عمليه الترانسكريبشن، ما بيحصلش اي توقف لحد ما يشوف ستوب سيجنال اللي احنا كنا لسه بنقول عليها في المره اللي فاتت، لحد ما يشوف ستوب كودون اللي هو احنا كنا بنتكلم عليه، ستوب سيجنال اللي هو ده، اللي هو كودون، هو بيريفير انك ستوب، كفايه ترانسكريبشن لحد كده. ما بيحصلش اي حاجه لحد ما نوقف بالستوب سيجنال. رقم 7 عشان ما نطولش، الجيناتيك كود نون اوفرلابنج. بمعنى يعني ايه نون اوفرلابنج؟ يعني مثلا لما بقول A U G A A A C C C، ده ال A U G ده كده كودون. حلو. الكودون اللي بعده AAA، الكودون اللي بعده CCC. حلو. ده الطبيعي، ده معناه ان هو نون اوفرلابنج. طب هي لو اوفرلابنج هتقصد يعني ايه اوفرلابنج اصلا؟ اوفرلابنج يعني مثلا تلاقيه مثلا بيقول لك AUG ده اول واحد، اي ده اول واحد. تمام؟ تاني واحد GAA، ما ينفعش، ده ما بيحصلش، لان هي لو كده يبقى هو اوفرلاب، يبقى هو اوفرلاب الكودون الاول مع الكودون الثاني. لا هي مش كده، هي AUG، الجي دي كانت تبع الكودون رقم 1، ما خدهاش مع الكودون رقم 2. خلاص هو طالما تبع الكودون رقم 1 خلاص خلصت، هو مش اوفرلاب، الكودونز مع بعضها مش اوفرلابت، وبالتالي بيبقى AUG AAA. ما ينفعش انه يبقى AUG GAA، وهيبقى ده هيعمل شيفت للشفره الوراثيه، ده ما بيحصلش، هي نون اوفرلابنج. ركز معايا. رقم 8 كولينير. يعني ايه كولينير؟ الصفه الرقم 8 اللي قبل الاخيره. خلاص خلصنا يا جدعان، ما تقلقوش خلاص خلصنا. كولينير يعني ايه كولينير؟ يعني الاوردر اوف كودون اوف ام ار ان ايه هو الاوردر اوف امينو اسيد ان ذا بروتين انكودد. بمعنى
عندي الار ان اي اهو A U G G G G او سي سي سي. ده الامينو اسيد رقم 1. ده هيترانسليت الامينو اسيد رقم 1. ده هيترانسليت الامينو اسيد رقم 2. اذا ترتيب الشفره الوراثيه هو ترتيب الامينو اسيدز. الشفره الوراثيه رقم 1 هيطلع الامينو اسيد رقم 1، الشفره الوراثيه رقم 2 هيطلع الامينو اسيد رقم 2. طب ده معناه ايه يا محمد؟ ده معناه معلومه مهمه جدا، اذا حصل تغيير في ترتيب الشفرات الوراثيه يحدث تغيير في ترتيب البروتين اللي هو الامينو اسيد، واذا حصل ترتيب في تغيير البروتين قد يحدث طفرات تؤدي الى فقد البروتين الى وظيفته. اذا هي كولينير، وبالتالي اذا حصل تغيير في الاوردر هيؤدي الى مشاكل في الجسم، هيؤدي مشاكل في البروتين، لان ترتيب الشفره الوراثيه لازم يبقى هو ترتيب الامينو اسيد وبالتالي ترتيب البروتين، لان اذا حصل تغيير في الترتيب دون قد يؤدي الى تغيير في شكل البروتين وبالتالي في وظيفه البروتين. اذا مهم ان احنا نعرف ان الترتيب مهم، وترتيب الام ار ان اي هو ترتيب البروتين. رقم 9 والاخيره الجينيتيك كود يونيفرسال. بمعنى ايه يونيفرسال؟ يعني الاي يو جي في الانسان هي الاي يو جي في الحيوان، هي الاي جي في البكتيريا، هي الاي جي في الاركيا، كلهم بيؤدي لنفس الامينو اسيد مع بعض الاكسبشن، وهنتكلم عن الاكسبشن دي بالتفصيل. احنا بس بناخد نظره عامه على الفيتشرز اللي احنا هنتكلم عنها في الحلقات اللي جايه. يبقى الشفره الوراثيه في الانسان زي الحيوان زي النبات زي البكتيريا زي الاركيا زي البروكاريوتيك زي الايكاريوتيك، كل واحد يونيفرسال عامه، وبالتالي في خد بالك اهو مكتوب with only minor exceptions. هنتكلم عن الاكسبشنز دي بس بشكل عام هي واحده في كله. شكرا، اشوفكم الحلقه الجايه وسلام عليكم.